नाज़रीन कराम, आगे की वीडियो इराक़ी वज़ीर आज़म की है जिसने कातिल सुलेमानी को पैगाम पहुँचाया था। 20/9 اتصل الأخ سليماني بكم شخصيا؟ نعم. نعم. قال ممكن أن تذهب إلى السعودية. قلت ما الهدف؟ قال للتوسط. قلت هذا الأمر أرجع إلى بغداد فورا. قال والله فورا للأمور متوتر، كان حاصلة قضية ضرب المنشآت السعودية إلى آخره. قلت والله مستعدين، هذا خبر جيد مفرح. فمجرد أن عدت في نفس اليوم اتصلت بالسعودية، قلت هناك رغبة في المجيء والهدف هو هذا، الهدف هو الكلام عن العلاقات السعودية الإيرانية. فقالوا أهلا وسهلا. اتصلت بشخص محدد في السعودية؟ ليس مهم يعني، اتصلنا بالقيادة السعودية. تمام. ليس مهم بمن أو طريقة الاتصال. فاتصلنا بهم رسميا وذهبنا إلى السعودية، قابلنا الملك سليمان ثم ولي العهد، الكلام الرئيسي مع ولي العهد. وكان معنا في الوفد الأستاذ مصطفى الكاظمي، ثامر الغضبان وزير النفط، ومحمد هاشم مدير مكتبي، وهؤلاء. فذهبنا، صار كلام. طبعا السعوديين غاضبين جدا، أرسلوا رسالة. الرسالة كانت يعني ناشفة جدا جدا ناشفة. شو توصفها ناشفة يعني؟ ناشفة يعني لا بها بسملة مثلا، ناشفة. لماذا كذا، لماذا كذا، لماذا كذا. فسلمت إلى الأخ سليماني، فقال أنا في المرة القادمة أجلب معي الرد. في هذه القاعة وقفنا هنا نودع بعضنا قبل سفرته الأخيرة، قال سأجلب الرد معي. هذا كلامي أنا كان. اللي هو كان محدد، يعني الرد كان متوقع أنه في يوم اللي عندما جاء قال في المرة القادمة أنا أجلب الرد معي. شوفه